السلام عليكم. مع هذا الجو كلشي كيعاني من السعال، اي الكحبه كبير او صغير. عييت ما نجرب في الوصفات مع ولادي حتى لهاد الوصفه ونفعتني صراحه. من اول استعمال غايبه لكم المفعول ديالها. كتاخذوا الفجل الاسود اللي معروف بزاف بالعناصر والفيتامينات المفيده اللي فيه، كيستخدم في الطبخ وكيستخدم ايضا في وصفات طبيه مثل التخلص من اعراض الربو والحساسيه والكحه. ايضا كيف كتشوفوا كتاخذوا فجله سوداء اللي هي كبيره، كنحاولوا نحيدوا لها ديك التحتانيه ديالها باش توقف، وكنحاولوا نقعروها من الوسط بحال غادي ديروا المحشي ديال الخضار. كتخويوها مزيان من الوسط وكتخليو لها الغطايه ديالها، كتوضعوها في شي اناء هكا باش داك الماء ديالها ما يطيحش في الارض، وكتعمروها بالعسل الحر، العسل الطبيعي. لا ما عندكمش يمكن لكم تضيفوا السكر، ولكن من الاحسن العسل افيد للصحه. ما تعمروش بزاف باش ما يفيدش لكم كما درت انا. كتغطيوها وكتحطوها في بلاصه بارده. انا خديتها بيته ليله كامله في البالكون عاد باش دخلتها لداخل حتى طلقات مزيان.